سي حسن باش كيعجبني ديما ضاحك واخا تكون واصله ليه العظم، ما حيتو التكشيطه ديال مراتو العزيزة، ما حيتو la fuite ديال الكوزينة اللي ما عارفه منين طاحت عليه، وزيد عليها خلاص l'assurance، وبلا ما ندوي على الموضوع اللي تجمعوا هذه شهرين. ايه سي حسن، وفي هذا الوقت ما كاين اللي يديبانيك ولا يصبر عليك، وحتى اللي تسلفتي الغد ليه يوقفوا عليك. بلاتي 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 سي حسن، ولا قلت لك الحل باش dépanner وانت مرتاح من الدار وبالك هاني. اليوم مع تطبيق الشعبي باي يمكن ليك dépanner راسك حتى ل 1000 درهم مع سلف ديبانيني، اول ميني سلف في المغرب، وغير من تليفونك. فليسات كيوصلوك في الحين لحسابك الشعبي باي وترجعهم على الاتساع. ونزيدك ممكن تيري فليساتك في اكثر من 4000 وكالة شعبي كاش وتسهيلات القريبة ليك. وما تنساش راه مع الشعبي باي كدير كلشي من تليفونك، راه تقدر تقدم المتاجر المعتمدة، تخلص الفاتورة ديال الموضوع اللي جمعت عليك، وحتى ترانسفيري فلوس التكشيطه الخياطة ديال المدام وديرها مفاجاة. دايزها الكلام مع سلف ديبانيني ديال الشعبي باي، dépanner وبلا ما تعاني.